بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. سبحان الله. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. والتين وطور سينين ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين.
الله